بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يؤثر حياة الزهد ويدعو الله أن يجعله من أهلها، فكثيرا ما تبتل إلى ربه مناجيا: اللهم أحيني مسكينا وأمتني مسكينا واحشرني في زمرة المساكين يوم القيامة. رواه الترمذي وابن ماجة وصححه الألباني. وخيره ربه بين الملك في الأرض وبين حياة الشظف والقلة، فاختار صلى الله عليه وسلم شظف العيش زهادة منه في الدنيا وترفعا على متاعها، وحتى يكون رسالة لأمته من بعده. ففي حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن ملكا نزل من السماء فقال: يا محمد، أرسلني إليك ربك؟ فقال: أملكا نبيا يجعلك أو عبدا رسولا؟ قال جبريل: تواضع لربك يا محمد. فقال صلى الله عليه وسلم: بل عبدا رسولا. رواه الإمام أحمد وصححه الألباني. إذا تأملنا حياة النبي صلى الله عليه وسلم ونظرنا كيف يعيش عليه السلام في بيته فإنا راؤون عجبا. فلكم بقي عليه السلام طاويا على الجوع لا يجد ما يأكله وهو رسول الله وصفوته من خلقه. يقول أبو هريرة: ما شبع آل محمد صلى الله عليه وسلم من طعام 3 أيام حتى قبض. رواه البخاري. ورآه عمر رضي الله عنه يتلوى من الجوع فما يجد رديء التمر يسد به جوعته. ثم رأى رضي الله عنه ما أصاب الناس من الدنيا فقال: لقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يظل اليوم يلتوي ما يجد دقلا يملأ به بطنه. رواه مسلم. والدقل هو التمر الرديء. وحين يجد النبي صلى الله عليه وسلم طعاما فإنما يجد خبز الشعير فحسب. يقول ابن عباس رضي الله عنهما حاكيا حال ابن عمه صلى الله عليه وسلم: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يبيت الليالي المتتابعة طاويا وأهله لا يجدون عشاء، وكان أكثر خبزهم خبز الشعير. رواه الترمذي وابن ماجة وأحمد وحسنه الألباني. ومع ذلك فما كان يجد ما يشبعه منه، وهذا الشعير الذي لن يشبع منه صلى الله عليه وسلم كان من رديء الشعير لا من جيده، فقد كان غير منخول. سئل سهل بن سعد: هل أكل رسول الله صلى الله عليه وسلم النقي أي من الشعير؟ فقال سهل: ما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم النقيء من حين ابتعثه الله حتى قبضه الله. فقيل له: كيف كنتم تأكلون الشعير غير منخول؟ قال: كنا نطحنه وننقحه فيطير ما طار، وما بقي ثريناه أي بللناه بالماء فأكلناه. رواه البخاري. وتحكي أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها لابن أختها عروة حال بيوتات النبي صلى الله عليه وسلم فتقول: ابن أختي، إن كنا لننظر إلى الهلال ثم الهلال 3 أشهر 3 أهلة في شهرين، وما أوقدت في أبيات رسول الله صلى الله عليه وسلم نار. فسألها عروة: يا خالة، ما كان يعيشكم؟ قالت: الأسودان، التمر والماء، إلا أنه قد كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم جيران من الأنصار كانت لهم منائح، وكانوا يمنحون رسول الله صلى الله عليه وسلم من ألبانهم فيسقينا. رواه البخاري ومسلم. وبعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم دعي أبو هريرة رضي الله عنه إلى شاة مشوية فأبى أن يأكل، وقال: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم من الدنيا ولم يشبع من خبز الشعير. رواه البخاري. وتدخل امرأة وابنتاها على أم المؤمنين عائشة يشكون الجوع، فما الذي وجدوه في بيت النبي صلى الله عليه وسلم؟ تجيبنا أم المؤمنين عائشة فلم أجد عندي شيئا غير تمرة فأعطيتها إياها فقسمتها بين ابنتيها ولم تأكل منها، ثم قامت فخرجت، فدخل النبي صلى الله عليه وسلم علينا فأخبرته فقال: من ابتلي من هذه البنات بشيء كن له سترا من النار.
رواه البخاري ومسلم. وفي مرة أخرى يطرق باب النبي صلى الله عليه وسلم ضيف فلا يجد عليه الصلاة والسلام ما يضيفه، فيرسل إلى بيوته يسأل نساءه فلا يجد عندهن شيء سوى الماء، فلم يجد رسول الله صلى الله عليه وسلم بدا من الطلب من أصحابه أن يضيفوه، رواه البخاري ومسلم. ومع ذلك كله فقد كان لسانه صلى الله عليه وسلم لا يفتر أن يطلب دوام حال الكفاف والزهادة، فيقول داعيا ربه: اللهم ارزق آل محمد قوتا، رواه البخاري ومسلم. قال القرطبي: معنى الحديث أنه طلب الكفاف، فإن القوت ما يقوت البدن ويكف عن الحاجة، وفي هذه الحالة سلامة من آفات الغنى والفقر جميعا. وهذا هو خلقه عليه السلام، وهو رفيع عند الله. ثبت في صحيح مسلم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: رب أشعث أخبر ذي طمرين مدفوع بالأبواب لو أقسم على الله لأبره. إذا تساءلنا عن أثاث بيت النبي صلى الله عليه وسلم فإنه عليه السلام ما كان يعيش إلا كسائر أصحابه. أما وساده فتصفه أم المؤمنين عائشة وتقول: كان وسادة رسول الله صلى الله عليه وسلم التي يتكئ عليها من أدم، وهو جلد مدبوغ حشوها ليف. وأما فراشه فحصير يترك أثرا في جنبه. يقول ابن مسعود رضي الله عنه: نام رسول الله صلى الله عليه وسلم على حصير فقام وقد أثر في جنبه، فقلنا: يا رسول الله، لو اتخذنا لك وطاء أي فراشا. فقال: ما لي وللدنيا، ما أنا في الدنيا إلا كراكب استظل تحت شجرة ثم راح وتركها، رواه الترمذي وابن ماجة وأحمد. ودخل عليه عمر رضي الله عنه فرآه مضطجعا على حصير قد أثر في جنبه، وألقى ببصره في خزانة رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا فيها قبضة من شعير نحو الصاع، وقبضة أخرى من ورق الشجر في ناحية الغرفة. قال عمر: فابتدرت عيناي بالبكاء، فقال صلى الله عليه وسلم: ما يبكيك يا ابن الخطاب؟ قلت: يا نبي الله، وما لي لا أبكي، وهذا الحصير قد أثر في جنبك، وهذه خزانتك لا أرى فيها إلا ما أرى، وذاك قيصر وكسرى في الثمار والأنهار، وأنت رسول الله وصفوته، وهذه خزانتك. فقال: يا ابن الخطاب، ألا ترضى أن تكون لنا الآخرة ولهم الدنيا؟ قلت: بلى. رواه البخاري ومسلم واللفظ له. دخلت امرأة أنصارية بيته صلى الله عليه وسلم فرأت فراشه مثنية فانطلقت فبعثت بفراش فيه صوف إلى بيت النبي صلى الله عليه وسلم، فلما رآه قال: رده يا عائشة، فوالله لو شئت لأجرى الله علي جبال الذهب والفضة. قالت عائشة: فرددته. رواه البيهقي في الشعب وأحمد في الزهد وحسنه الألباني. هذا وبالله التوفيق، ورزقنا الله جميعا الاقتداء بخلق النبي صلى الله عليه وسلم. وإلى الملتقى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.